السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم في قناة أبو عثمان المنوعة. نتكلم عن تربية الطيور، طيور الزينة، أنواع وأشكال كثيرة من الطيور. الطيور المشهورة مثل البغبغاء، مثل الروز، هذا روز، مثل الدرة، مثل الكروان، وأنواع كثيرة، المكاو، أنواع كثيرة من الطيور. ولكن أنا أحب الطيور أحجامها صغيرة زي ذا الطير الروز. الطير الروز يحب اللعب كثير، يحب اللعب مع رأيه ويسمع كلامه، بالذات إذا أخذته صغير هدد، تربيه صغير كذا، تعلمه على الهدد، تعلمه تأكل بنفسك. السريلاك تبدأ في أكله أول شي السريلاك، بعدين في الحبوب بيدك، تلعب معاه وتشيله معاك في يدك، تحطه على كتفك. بالذات الروز، هذا الطير الروز الصغير أنا أشوف من الصغر يعني أفضل شي تربيته تكون من الصغر، عمره أسبوعين أو شهر تقدر تربيها وتمسجها وتدلعها. طبعا أنا حاط منديل هنا عشان شو اسمه لا يوسخ بالثوب. شوف كيف هذه الطريقة مرة جميلة، تخلي الطير يمسج، تخليه يسترخي. هذه الطريقة تخليه يسترخي الطير، يغمض عينه، شوف كيف غمض عينه، بالذات اللون ده ما شاء الله، لون أصفر، والعيون دي الحمرا ما شاء الله، تبارك الله، شي جميل. تعود على مسكة الجسم، تعود إنه تمسك جسمه، تمسك راسه، تمسك منقاره، فيتعود عليك، حتى إذا كبر كذا يتعود عليك. تناديه تسميه اسم، زي هذا له اسم أناديه نصراوي، زي كذا. فتعودوا على اسم من الصغر، تعودوا على أي كلمة تبغاها تعود. بعض الطيور زي الروز تتكلم كلمة كلمتين، تتكلم. طبعا الطيور الكبيرة زي البغبغاء، المكاو، عندها كلمات كبيرة، بس زي الروز، الفيشر، الكروان يدوب كلمة كلمتين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.